بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله اليوم راح نشرح طريقة إعادة تعبئة أو شحن جهاز راوتر ZenFi 2 الإصدار الثالث. أسهل وأسرع طريقة هي كالآتي: أنه ننزع الشريحة من الجهاز ونخليها بأي جهاز موبايل، حتى لو كان جهاز موبايل صرصر. عندنا طريقة التعبئة كالآتي: سواء احنا نريد نشحن رصيد ابو 50 او ابو 40، نفس العملية. اذا كان عندنا متوفر عندنا رصيد ابو 50 او ابو 40 دفعة واحدة، طريقة التعبئة كالآتي: *302 نجمة الرصيد شباك اتصال. بعد هذه العملية راح نرسل رسالة. إذا كان أبو 40، ندز رسالة نكتب بها 40 ونرسلها إلى رقم 21777. إذا شحنا برصيد أبو 50، ندز رسالة بها نكتب بها رقم 50 ونرسلها إلى الرقم 21777. راح يتفعل عندنا الانترنت، سواء كان ابو 50 او ابو 40. بالنسبة لابو 40 راح ينطينا 100 جيجا انترنت. بعد ما تخلص ال 100 جيجا راح يضعف عندنا الانترنت، يعني مشينا شهر بس يكون الانترنت عندنا ضعيف. اما رصيد ابو 50، اذا شحنا برصيد ابو 50 راح يكون عندنا الانترنت مفتوح وبلا حدود ويكفي ويمشينا شهر كامل. خلصنا من هذه الطريقة. أما إذا ما كان عندنا متوفر رصيد أبو 40 دفعة واحدة أو أبو 50 دفعة واحدة، كان عندنا رصيد أبو 10، راح تكون التعبئة على شكل دفعات، يعني نضغط *302 نجمة الرصيد شباك اتصال. هاي خلصنا أول 10، ونكرر العملية أربع مرات إذا نريد نشحنها بال40، ونكررها خمس مرات إذا نريد نشحنها بال50. بعد ما نكمل عملية التعبئة على شكل دفعات، نفس الطريقة، نرسل 50 إذا كان عندنا نريد نعبي رصيد أبو 50، نرسل 50 برسالة نرسلها إلى الرقم 21777. وإذا عبينا أربع دفعات، يعني 40، نرسل رسالة نكتب بها 40 ونرسلها إلى الرقم 21777، وراح تتفعل عندنا الباقة، باقة الانترنت. شكرا لحسن استماعكم.